أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة الله نور السماوات والأرض. الله كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة. يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار. يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. ويضرب الله الأمثال
بكل شيء عليم. صدق الله العظيم.